السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير ومرحبا بكم عندي في القناة ديالي. اليوم ان شاء الله كيف كتشوفوا انا غندير لكم هاد الزواقه هادي، ما عرفتش باينة، ما كتبانش بزاف في الكاميرا ولكن هكا هي كتبان. المهم هادي اللي غندير لكم، انا سبقت وبديت وكنت سبق ليا وريت لكم كيفاش تبداو الخدمة. انا دايرة هنايا 10 ديال الغرزات ودرت هنايا غنستعمل ان شاء الله جوج الانواع ديال هذا ديال العقيق. هنا انا درت جوج باللون الفضي، وهنا جيت درت ثلاثة العقيقات باللون الفضي، وهنا بديت بالعقيق ديال باللون ديال الثوب درت ثلاثة. هنا خصنا نديرو 4. نزيدو 4. وغنكملو دابا باللون الفضي. خصكم مرة مرة تحسبوا باش ما تمشيوش يعني تنقزوا شي غرزه، ما غاتجيش الخدمة هي هذيك. voilà هكا. ودابا غنديرو غنثبتو العقيق، غنرجعو في الخدمة ديالنا هكا باش نثبتو العقيق. دابا ندير عاوتاني وحده، باللون الفضي ونكملو باللون الاخر، نديرو 3. وطبعا لازم يعني تكون عنده ديك الرشيمه قدامه باش يبقى يشوف فيها، يعني باش يديرها هي هذيك. ثلاثة. دابا غندير عاوتاني جوج باللون الفضي. هو بصراحة ما كيبانش سميتو مع الضو، ما كيبانش مزيان، ولكن هكا كيبان، يعني في الكاميرا ما كيبانش مزيان. غنديرو جوج ديال العقيقات. المهم هكا يعني نبدا هكا يعني. وكتشوفوا في هاد الرشيمه، يعني الرشيمه طبعا كتلقاوها في الانترنت وديروا بحالها، يعني اي رشيمه طبعا كتكون في الانترنت، خصها غير شوية ديال الصبر باش يعني ديروها، شوية ديال الدقة عاوتاني. اي رشيمه يعني كتكون صعبة في البديه، يعني غير بنادم يعرف البديه وكتجي سهلة. ونكملو بالعقيق باللون فضي. نرجعو دابا غنبداو بجوج ديال باللون ديال الثوب. غنديرو جوج وما نقدرش نسالي معكم الرشمه حيت شوية يعني كبيرة، ولكن المبدا هكا يعني، وغير تشوفوا سميتو في الرشمه غديروها دغيا دغيا. دابا غنكملو باللون العقيق الفضي حتى كنوصلو للاخير. فاش يبقاو لنا غير 3 نساليو، نديرو جوج، نبدلو يعني اللون ديال العقيق، نديرو جوج باللون ديال الثوب، ومن بعد الثالثة نديروها باللون الفضي يعني باش نكملو. نكتفي بهذا الشيء كما قلت لكم، راها كبيرة بزاف. المهم المبدا هو هذا. ورشي معايا هادي كتبان شي بزاف. هي هادي شنو ما كتبانش مع الضوء. voilà، وشكرا بزاف، كنتمنى يكون يعجبكم الفيديو. شكرا بزاف، والسلام عليكم.